السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا فيديو جديد على stage d'aide comptable، يعني أول مرة غادي يدوز stage في ال fiduciaire. عندنا ثلاثة المحاور اللي غادي نطرقوا لهم في هذا الفيديو. قلنا stage aide comptable، عندنا المحور الاول ولا ال question 1، عندنا comment trouver un stage، كيفاش تلقى un stage. la question الثاني اللي غادي نجاوبو عليها comment passer un entretien، ولا كيفاش دوز واحد l'entretien باش انك تقبل في واحد stage. la question الثالثة les tâches ولا المهام اللي غادي دير في اللي غادي تتعلم في هاد stage هذا. خليكم معنا وغادي نبداو ب la question الاولى اللي هي كيفاش تلقى stage. باش تلقى stage ديالك خاصك اول حاجة تصايب واحد ال CV ديالك يكون professionnel، يعني CV عادي. انت اول مرة غادي دوز un stage، donc normalement ال CV غادي يكون عندك غادي يكون فيه les formations، يعني les diplômes اللي عندك وال bac و licence ولا ديبلوم ديال la comptabilité ولا بحال هكا. غادي يكون ال CV ديالك يكون غير bien présenté، يكون فيه l'adresse ديالك و ال numéro ديال التليفون و l'email ديالك. باش غادي تصيب هداك ال CV ديالك عندك ثلاثة الحوايج اللي تقدر تلقى بهم un stage. عندك offline، يعني تصيب ال CV ديالك وتمشي تشوف les cabinets comptables ولا les fiduciaires وتمشي تحط عندهم ال CV ديالك. يعني اي واحد دخلتي عنده بقيتي عليه دخلتي عنده خليتي ليه ال CV ما غاديش يقول لك لا. عندك اونلاين، يعني تقاد ال CV ديالك وتمشي les sites ديال فاش كنبوستوليو باش كنلقاو un stage ديالنا، وهادي راه خدامين بها الناس، وهادي ديال offline كيتقبلوا بها الناس ال stage، وحتى هادي ديال اونلاين اللي في ال site في les sites ديال stage ولا ديال الخدمة. ثالث حاجة واللي هي اسهل وحده اللي هي les connaissances ديالك، يعني المعارف ديالك. الا كنت كتعرف شي واحد مثلا عنده société وهاديك société حاطه عند ال comptable، ال comptable كيدير ليه la comptabilité، donc تقدر توصية تقول ليه يوصي عليك مثلا، وال comptable bien sûr ما غاديش يقول ليه لا، غادي يقول ليه مرحبا وتمشي دوز stage ديالك. la question الثانية هي كيفاش تقبل في واحد stage. كيفاش تقبل في stage؟ كاين l'entretien ديال stage وكاين l'entretien ديال الخدمة. l'entretien ديال stage ما كيكونش فيه les questions ديال l'expérience ولا بالمقارنة مع ديال stage غادي يسولك على شحال بغيتي ديال stage و واش تقدر تصبر معنا، يعني باش تتعلم، حيت هاد ال domaine هذا كيبغي شوية ديال الصبر وكيبغي شوية ديال يعني انك تركز مزيان باش تعلم. donc اهم حاجة باش انك تقبل في stage هو تخلي واحد الانطباع يكون مزيان في النهار الاول، يعني حيت هذاك الانطباع هو اللي غادي يبقى، هو اللي غادي ياخذو عليك الناس اللي كاينين تما، وحتى ال comptable براسو. خلي واحد الانطباع يكون زوين في النهار الاول. ثالث حاجة شنو غتعلم في stage. ثالث حاجة هي شنو غتعلم في stage. غادي تتعلم بزاف ديال الحوايج الا كنتي محافظ على الوقت ديالك وما كتغيبش وبغيتي تتعلم ولقيتي الخدمة في هذاك ال bureau comptable ولا في ال fiduciaire اللي غادي دوز فيها stage. الا عندهم les dossiers بزاف وعندهم الخدمة وكيعطيوك انك دير يعني دير les déclarations وتعاونهم، يعني غادي تتعلم بالمقارنة مع les bureaux الاخرين اللي كيكون فيهم مثلا كتلقى غير دري واحد اللي خدام ولا دريه وال comptable، يعني ما عندهمش بزاف الخدمة. donc نتايا شنو غادي تتعلم؟ غتعلم ال classement، غتعلم la saisie، وغتعلم la saisie في ال logiciel Sage ولا logiciel باش غادي يخدموا الناس اللي غتمشي عندهم. تعلم les déclarations الا صبرتي، يعني خص في الاول خصك تكون كتصبر. الا شفتي راسك كتعلم خصك تصبر وتبقى باش تعلم بزاف ديال الحوايج. غتعلم les déclarations fiscales و sociales، داكشي ديال DAMACOM، TVA، l'IR، les déclarations كاملين غتعلمهم، وشوية بشوية غادي يعطيوك دواسه باش تبدا تخدمهم من راسك، يعني من A ل Z. وشوية راه الا صبرتي. غادي يشدوك معاهم ولا غادي يشوفوا لك واحد، يا اما يشدوك معاهم ولا يشوفوا لك شي poste في شي société خاصهم شي aide comptable ولا شي حاجه، ديك الساعة تمشي تخدم في société. donc خاصك تصبر باش تتعلم، خاصك تصبر في الاول، تصبر تصبر. الا شفتي راسك كتعلم خاصك تصبر. donc هادي ديال شنو غادي تتعلم في stage، راه حنايا غادي نديرو les étapes ديال كل حاجة غتعلمها في stage. déjà عندنا des vidéos ف la chaîne ديال ال classement ولا saisie، ولكن غادي نعاودو باش نشرحو اكثر، يعني les tâches ديال اللي غادي تاخدهم في stage. النصيحة الاخر اللي غادي نعطي للناس الجداد اللي غادي يدوزو stage ولا اللي مقبلين على stage هو انه الا دخلتي لواحد ال fiduciaire ولا واحد ال cabinet باش انك تتعلم وبقيتي تما ما كتعلم والو، ما كيوريوكش، ما كيشوفوش معاك، من الاحسن تقلب على stage في بلاصة اخرى، ما تبقاش تضيع الوقت ديالك تما. au contraire، مثلا الا كنتي كتشوف راسك كيشوفو معاك نهار ونهار الثاني ما كيشوفوش معاك ونهار الثالث يشوفو معاك عاوتاني، صبر. راه انايا في البداية ديالي راه كنت كنمشي نهار كامل كنبقى جالس كنقرا شي حاجة وما كنقولش ليهم وريوني ولا شوفوا معايا ولا حتى من بعد عاد بداو كيعيطوا لي كيشوفوا معايا كيفاش كنديروا لهادي، كيفاش كنديروا لهادي، وبديت كنعاونهم شوية حتى بديت كنتعلم. donc الا شفتي راسك كتعلم ما تزربش، دقه دقه، شوية بشويه. راه الا اي حاجة زربتي عليها راه اي حاجة كتجي دغيا كتمشي دغيا. اللهم دقه دقه، étape par étape، وغادي تتعلم. ما تزربش باش تتعلم كلشي، ماشي دوز نهار في ال classement وتقول لهم صافي راه كنعرف ندير ال classement، وريوني شي حاجه. الناس راه كاين اللي كيدوز شهرين وكتر في ال classement. يعني نتايا ما تزربش، غا بشويه، خليهم هما يقلبوا عليك باش يوريوك، ماشي نتايا كل مرة تبدا تسول، كل مرة تبدا تقول لهم كيفاش كنديروا لهادي. سول مرة مرة ماشي ما فيها باس، ولكن يعني ما تزربش كما قلت لك، غا بشوية عليك، شوية بشوية غادي تتعلم ان شاء الله. donc بالنسبة للناس اللي مقبلين على stage كنتمنى لكم التوفيق، واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجة ولا شي نصيحة مثلا ولا شي حاجة يخليها لنا في commentaire، راه كنجاوبو كلشي. وشكرا على المشاهدة ديالكم، شكرا على الوقت ديالكم، و bon courage، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.